وقعوا فيها اخوان شحال هادي، وقعوا فيها وباقيين كيوقعوا فيها. شي client قال لك بغيتك دير لي شي امانه لشي بلاصة ولا لعند شي واحد، كيعطيك شيك كيقول لك ها انت خلص بالشيك وجيب لي السلعة للدار ولا البلاصة الفلانيه. وياكم الاخوان. السلام عليكم، صباح الخير عليكم. معكم كريم VTC مع باركادو. دائما نهار جديد، زبائن جداد، رحلات جداد وقصص جداد ومغامرات جداد. بقاو معنا، حنا شدينا la course الاولى. الو oui، السلام عليكم. انت حدا بنيت ولا في الداخل حدا فين كاين هذيك الدلالة؟ انا دابا كاين هذيك الصاكه، انا حداها دابا بالضبط. يلا d'accord، نوقف هنا نتسنى. d'accord. ايناس، ايناس. وعليكم السلام. الو. الو. oui، السلام عليكم سي. لا، انا حدا تشيليز، فين كنتي؟ Guichet de Raybaud. نوقف تما. صافي، سير موراها، مور guichet. D'accord. شكرا. D'accord، à toute. Oui، لا لا، سلام. مازال ما واقفش. مازال ما واقفش، يلاه وقفتي. لا، واقف في ال rond-point. انا كنت كان في ال rond-point، انا حدا قدام تشيليز. السلام عليكم. وعليكم Alors السلام. l'adresse بالضبط ما عرفتش فين. درتي غير repère؟ لا، حيت السيد قال لي شارع بوردو، لا عطاني localisation، خصني نصيفطها لك. صيفط لي واتساب باش نصيفطها لك. واخا، بوردو بعدا باش شارع نعرف بوردو. واش الطريق ديك الساعه. خرجت لي VTC، شنو VTC؟ Voiture de transport avec chauffeur. حيت مع اول خرجت لي اول مره. واش غيمكن لك تسناني تديني حتى la fac médecine؟ ما عنديش مشكل. غناخذ غير شي حاجه، غناخذ شي سخرايه في تما عند واحد هذا ومن بعد صافي، مرحبا. شكرا. هذيك اللي à droite، بان لي donc. ها هو هو. هذا. دابا هو صيفط لي شي قلنا نمشي بوردو. بسم الله. كريم. دير l'aéroport. فين ما بغيتي في المغرب. ياك. اخوان، واحد النصيحة بغيت نقولها لكم، يوقعوا فيها اخوان شحال هادي، وقعوا فيها وباقيين كيوقعوا فيها بواحد المشاكل ديال مثلا شي client قال لك بغيتك دير لي شي امانه لشي بلاصة ولا لعند شي واحد، شي حاجة ديها ليه، او لا عافاك جي عندي، سير جيب لي شي سلعه من واحد المكازه ولا من شي هادي، كيعطيك شيك كيقول لك ها انت خلص بالشيك وجيب لي السلعة للدار ولا البلاصة الفلانية. وياكم الاخوان، وياكم ثم وياكم. انت VTC كتهز الناس، ما تهز لا كوليات لا سخرات لا والو. انا كنهضر مع الناس اللي كتبغي تخدم المعقول وكتبغي تتفادى المشاكل. انت VTC كتهز حمل الاشخاص بدون رخصه حاليا باش ما ينوضوش شي وحدين، ولكن راه هذه خدمتك. Donc انت باش يجي شي واحد يعطيك كارطونه ولا شي حاجه، خويا دير لي بلاصة الفلانيه، راه من حقك خويا نقلبوها، تقلبها قدامه، ماشي تعطيها لك وتمشي تقلبها بوحدك، لا تقلبها قدامه، ولا خويا نقلبوها نعرف شنو فيها عاد غادي نديرها. و les chèques attention، ما عمركم تسخروا شي واحد بشيك، ما عمركم ديروها اخوان. كان طاح فيها واحد الاخ شحال هادي، heureusement عاوناتو l'application. علاش؟ حيت كان دار ديك la course ب l'application، ولو كان دارها noir او لا طمع وقال لي غير annuler انا نقضي معاك service، كان غيتصيد، كان غيمشي هو وياه نصب واحتيال. Donc اخوان، minimisez الخطر عليكم، بلا ما نهضروا على شنو كيوقع في الطريق وهذاك الشيء. حتى من جهة ال client ردوا البال، ردوا البال مزيان. الو. Oui، السلام Oui. عليكم. وعليكم السلام اختي مريم، انت كتعيطي وانا كنعيط. قبل ما كنعيط. فين واقفة اختي مريم؟ حيت ما لقيتش فين وقفت تما، فين واقفة انت دابا؟ انا غادا حدا rond-point commissariat سوتيان. حتى انا واقف في ال rond-point، انا كنشوف دايرة كاسكيت انت blanche، ياك؟ اه. انا كنشوف، اياه. صافي واخا، حنا جايين. D'accord، لا شكرا. شكرا، ميرسي. عليكم السلام اختي مريم. حاجة درتي شوية رياضه، تمشيتي، عري لي هذيك البرنوش. بسم الله. السلام. عليكم السلام. إقامة الموعد croisement أنوال مع عبد المؤمن. انوال مع عبد المؤمن، هي اللي توقع لي تحت. اه، هي اللي خدات، غير باش تكون في بالك وصافي، ماشي يدير شي حاجة. تو لا صافي، parfois كيبغي يجتهد، كيبغي يزيد من راسو. نعطيك انت l'information صافي. بالعكس، أنا من الاحسن لي تكون انت عارفه الطريق اللي باغا تمشي منه، كاين دخل من جهة اخرى ولكن ديك ديال الرجاء. اه، كي غتولي حاط من نمشيو. حيت نمشيو من اللي ساهله وصافي، اللي معروفة. حاجة لا قلعات الماء حداك الى عطش شي لجهة. امين، المهم شي يعطيك صحتك. زيتي بيكي صافي ملي ما ننساش هذاك هي كلشي. عندنا يا اخوان. قربكم كيفاش شنو هما مثلا المزايا ديال باش تخدم تطبيقات النقل. اول حاجة هي المرونة في الخدمة ديالك، يعني انت كتحكم في الوقت ديالك، تقدر تخدم الصباح، تقدر تخدم العشيه، الليل، انت كتحكم في الوقت ديالك كيف ما بغيتي. كيكون تقريبا دخل واحد الدخل محترم، يعني من بعد رزق الله هي اول حاجة. والطريقة ديال الخدمة ديالك انت ديك الساعة واش مزيانه عاوتاني. يعني شحال هادي الصراحة حنا كنا واخدينها كعمل قار، يعني هو المدخول الوحيد اللي كنا كنعيشوا به، رغم ان هي النهار الاول les applications داروا كمدخول زايد، يعني باش تعاون به المدخول ديالك الاصلي القار. دابا حاليا رجعات الاصل ديالها، ولا دابا كتعاون بها. والصراحة هي كتعلم بزاف د الحويجات، يعني كيفاش التعامل مع الناس، تحسن انت من المعاملة ديالك، يعني les conversations مع ال client. كتقدر تطيح مع شي ناس يعني في شي domaine اللي انت اصلا عزيز عليك ويقدروا يعاونوك او انت كتعاون، يعني كتكون مفيد ومستفيد. وكذلك هي كتكون فرصة انك تبني واحد، يعني كي غادي نقولوا يعني واحد القاعدة ديال الزبناء ديالك خاصين، لان كتخدم مع الزبائن بزاف، والى ارتاحوا ليك كان ال service ديالك زوين، كتولي انت عندك واحد تقريبا base de données كيف ما كنقولوا حنا ديال ال clients ديالك خاص. والحاجة اللي زوينة عاوتاني هي ماشي خدمة ديال يعني مكاتب bureautique، يعني مسدود عليك من 8 ل 12 2 6، هذه لا. يعني انت كتخرج كتلاقى مع ناس اخرين، عقليات اخرين، كتمشي لبلايص اخرين ما عمرك مشيتي ليهم. والحاجة اللي زوينة في هادشي كامل هي انك indépendant ديال راسك، يعني ما خدام مع حد، ما كيحكم فيك حد. السلام عليكم. السلام. Bonjour. Bonjour. صباح النور. Très bien, juste. C'était bon. Ouais, très bien. Au revoir, à la prochaine, إن شاء الله. À bientôt. Bonjour, c'est Camille. Bonjour madame Zin, ça va, vous allez bien؟ لاباس الحمد لله عليك، ربي يخليك. صحة لاباس؟ الحمد لله الحمد شاكرين. لله. À droite, je pense. لا oui, exactement. ياك من هنا باش لا pardon. تجاري كاين السلام عليكم. عليكم السلام. وكيف ما شفتوا الاخوان، انا كيف ما كنقول لكم راه ها انتم دابا المزايا ديال باش تخدم ب les applications. وحده من هذه المزايا هي هاد السيدة مثلا، ما نقدرش نقول fonction ديالها فاش خدامه، ولكن ركبات معايا مرة واحده بقات ديما كتعيط لي، يعني ما قالت لك الا عندها شي rendez-vous ولا شي حاجة urgent كتعيط لي انا خصني نجي نديها. هذه وحده من المميزات ديال l'application، وانك تخدم مزيان، تطور من نفسك باش تاخذ بحال هاد الناس هادو تخدم معاهم. Oui, allô. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Oui خويا، انا كنتسناك. انا دابا غنبان لك. يلا، انا دقيقة باش نوصل. D'accord. حاجه. Merci beaucoup, d'accord. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مزيان. صافي صافي، شكرا. شكرا. اذا اخوان نحاولوا نديطايو هاد 12 كورس ديال اليوم، نبداو من التحت، نحاولوا نقزوا لكم باش ما نطولش. هادي ب 34 درهم، la course غير ب 29 درهم، réduction ديال ال client زادوا عليها 5 دراهم، partenaire خدا 5 دراهم 51 ديالو. la course كاملة كتبقى 28.49، 15 كيلومتر. هادي 30 درهم، la course غير ب 21، 9 دراهم ديال code promo ديال ال client réduction ديالو، partenaire خدا 4 دراهم 86. la course كاملة كتبقى ب 25 14، هادشي في 9 كيلومتر. هادي 18 درهم ونص، la course غير ب 11 درهم، réduction ديال ال client زادوا عليها 5 دراهم ونص، وال pic 2 دراهم، partenaire خدا 3 دراهم ديالو. Total 15 فاصلة 15 ونص، هادشي في 5 كيلومتر. هادي 28 درهم ونص، réduction ديال ال client زادوا عليها 4 دراهم ونص، وال pic 5 دراهم، وبونيوس ديال la zone 8 دراهم ونص، partenaire خدا 4 دراهم 62، هادشي كامل في 6 كيلومتر. هادي 23 درهم ونص، la course غير ب 21 درهم، ال pic زادوا عليها 2 دراهم ونص، partenaire خدا 3 دراهم 81، هادشي كامل. La course بقات ب 19 درهم 69، 6 كيلومتر. شوفوا هادي la course غير ب 10 دراهم، 3 دراهم ديال بونيوس ديال la zone، partenaire خدا درهم 62، la course كاملة ب 11 38 كيلومتر واحد. دابا هنا فين كيختلف، ملي كتاخذ الصغيرة وسط les zones ولا في ال pic ولا هادي، الفرق بينها وبين الطويله. شوفوا الاخرى، هادي 14 درهم ونص. يعني la course غير ب 10 دراهم ونص، réduction ديال 15 درهم على 4 دراهم، partenaire 11 دراهم 35 ديالو. الكورسه كتبقى كامله، la course كاملة بقات ب 12 درهم فاصلة 15 في 3 كيلومتر. وبطبيعة الحال زادوني 100 درهم ديال البونوس ديال 12 كورسه. وهنا كتشوفوا ال détail، espèces خديت فيه 262، بونوسات 168، يعني بونوس ديال يانغو plus les zones. commission ديال يانغو خدات 39.67، و commission ديال partenaire خدات 9 درهم فاصلة 02. يعني طلع النهار ب 382 في 12 كورسه. ودائما انتم كتشوفوا، يعني ما بديت حتى الجوج، هاهي حتى 1:57 عاد بديت، ساليت مع 8:30. فهمتوا اش كنبغي نوصل لكم؟ يعني راه عندكم الوقت باش تخدموا بحوايج اخرى الا بغيتوا تدخلوا اكثر من هادشي اللي كاين. الاخوان، اي استفسار، اي معلومه، كالعادة خليوها لنا في النويمرات ديال الواتساب لتحت، وحنا هنايا باش نشرحوا لكم، باش نفهموكم كيفية الطرق باش تقدر تخدم في يانغو.